طقيتونا بعين اليوم، السوق قاب نار. قدر على عين المسلم. التشيف كان ما يوميا 2:15 ماشيين، هذا يطلع ايش قد والله؟ 8 بلد طلعت تقريبا. اليوم السوق الحمد لله والشكر، يوم السوق صاعد قاب نار. من وراكم طقيتونا بعين، بس لا والله من وراكم سدوا الحدود وعموا علينا. كانت البوتيته 3500، اليوم البوتيته ب 750 وب 1000 اليوم. مع الطماطم 500 بعضها. اليوم الطماطم 500 كانت 3000. الحلويات اللي تمنوتها. قرب على الخيار، تعال قرب على الخيار، تعال قرب على الخيار. هذا لقط 750 حسب اليوم 3000. شوف صاعد كان ب 500 و 3000، اليوم 750 3000. ها شنو ها؟ صار يخبط. ابوجي هاي من ضجتي، ما تقول هاي من ضجتي. انت يوم 3 سدوا الحدود على مود قالوا صار فاض بالسلعه فسدوا الحدود. شلون تفاحة حمراء؟ مسلم ماكو؟ هذا بيش مسلم 750 3000. 750 3000 حسب لي. تفاحة احمر يخبط. ايه خلينا نرجع نكمل. عندنا هنا بوتيته اكو عالم يبيعون بلي. 750 هاي البوتيته شوفوها 750 صعدوها كانت بيش 3000 والله. لان شنو؟ سدوا الحدود قالوا صار عندنا فائض بالبوتيته والمسواك فسدوا الحدود صعدوا السلعة كانت 3000 وب 500. والله لا يوفق كل من يسد الحدود ويصعد السلع على الناس الفقراء. اي والله العظيم الناس فقراء، يعني هي تاكل بوتيته وطماطم وخيارات وباذنجانات. فتحون الحدود وخلي المستورد طبعا مو تنزل السلع. هذا حب طبعا مدمنين ما حب احنا. همبرجر فاصوليا المصري ب 2.5 كيلو، ودجاجه ب5. تركي طبعا اجيب. تابعونا على اليوتيوب، خلي المشاهدات تزيد. المشاهدات مال اليوتيوب تزيد على مود يتفاعل عندنا الارباح، لحد هنا كل شيء ماكو.